هيدا حليب، هيدا حليب الام، okay؟ هيدا حليب مشفوط ومفرز. كنت نظم هيدا الموضوع، رح احكي لكم هلا تفاصيل عشان تستفيدوا من الخطوات اللي انا اعتمدتها لحتى اقدر انه انا يكون عندي كمية حليب كافية وبنفس الوقت تشبع بنتي، وما استخدمت ولا نقطة حليب صناعي لميلا، ولا نقطة. تسخين الحليب كتير سهلة، بس انا بشيلهم من الفريزر بحطهم بمي دافية، دافية يعني قريبة للسخن، وبس ما تكون كتير سخنة، وبس يدوبوا على الاخر ويصيروا بدرجة حرارة الحليب اللي لازم ياخده ال baby. بعطيها اياهم. طبعا بسخنهم هن بالكيس، يعني انا ما بحركهم من الكيس، مثل ما هن بالكيس بحطهم بالمي. كيف بنعرف درجة حرارة الحليب لل baby؟ بنحطها على ايدنا من هون، okay، من هون. اذا حسيناها.